يلا. تدعي تدعي خلاص. النبي وابو بكر وعمر الثلاثه جنب بعض. سيدنا عمر بن الخطاب. انت ممكن تفتح الكاميرا اللي ورا؟ لا خلاص مش انت. شو وطي ياك ورا وطي يا ناس ورا. شو ياخذ وطي. Mangiare dia basement itu tadi udah dia kalau AC sistem harus ada kusi udah terus becek kau.